صباح الخير، صباح النور. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بديت لكم النهار من صباحو. اليوم الجو زوين وغزال في مدينة بارتيل. المهم ان شاء الله اليوم عندنا programme زوين، غادي نمشي للرينكون المضيق باش ندير shopping، ولكن اول حاجة جمعنا الدار وغادي ندوزو نفطرو. عوالين اول حاجة ان شاء الله نديروها من بعد الفطور هي ال piscine، غادي نديو الوليدات ونضربوها بواحد العومه. عرفتوا اليوم الجو زوين، ما كاينش ديك الحرارة وما كاينش البرد، والصباح ما كيكونش ال piscine عامر بزاف، داكشي علاش قلت غادي نمشي ليه دابا نيت. دوزو دابا للغدا، نديرو واحد الطويجين. هنايا درنا بصيله، شوية ديال العطريه، الربيع والثومه. هنا حطيت شوية ديال الدجاج مع شوية ديال القشيوشات ديال الدجاج، وكاينه شيطه واحد شوية ديال الكفتة في الفريغو حتى هو غنديروها لهم واحد الخيلوطه ما بين الدجاج واللحم وكفته صافي. ودرنا مطيشه هكايا من الفوق، انا كنت بحال صوص السلقينات هي خشيناها خشينات هي حطيناها الفوق. المهم قلت لكم خيلوطه جلوطه، ولكن راه جات بنينه والله العظيم الا جا طاجين فن. كان واحد الطروفه ما عرف واش كبده ولا شنو، تا هما لقاتهم والدتها هي خشاتهم في الطاجين. المهم هذا هو الغدا ديالنا المتواضع. الخضر، الفواكه الموسمية، شوفوا شبعوا فواكه موسميه، الوقت ديال السويله والبطيخ شبعوا فيهم. المهم مورا الغداء انا دزت وجدت البيتزا، هاد ال pâte البيتزا كنت خديتها واجدة صافي، وغادي نشحر ليها غير شوية الكفتة وهذا صافي، وغادي نوجدوها على حساب الليل حتى وكان الليل ان شاء الله ملي نجيو، حيت ضروري دابا مورا الغدا غادي نخرجوا صافي. مورا الليل راه ندوزوها مع براريد ديال اتاي. درت فيها شوية الكفتة والموتزاريلا وهذا، وشي وحدين درت فوق منهم سميتو الكاشير، انا كيعجبني لانشون، غير شي وحدين خلاص اللي درتهم اللي درت فيهم لانشون voilà. المهم بعد من الغدا انا غادي نمشي للمضيق، غادي نمشي للرينكون باش ندير shopping. الدار عندهم programme اخر، فقلت لهم شوفوا سيروا نتوما قضيو المشاغل ديالكم وسيروا فين بغيتو، خلوني نمشي انا فين بغيت. انا شديت الطاكسي، طاكسيات كيدوزو من قدام ال résidence صافي، شديتو انايا ومشيت لراسي، خليت دارنا والديا، خليت والديا وولادي وخواتاتي صافي، وانا شديت طاكسي ومشيت. اول حاجة دزنا عليها هي كابونيغرو، هذا راه كابونيغرو. الناس كيبغيو التبحيره وداكشي، راه بلاج واعر بزاف، ننصحكم انا به. شوفوا تبارك الله الخضرة والطبيعة شحال زوينة. هذه كابو دريم، واحد ال résidence هي زوينة بحال الشكل ديال هذيك اللي حنايا فيها، صراحة غزاله. هذه هي الدخلة ديال المضيق، شوها هذه الدخلة ديال المدينة. وغادي نعاود نرجع ندوي على النظافة وعلى الاهتمام بالمدينة. علاش باقي المدن ما مهتمينش بهم بهذا الشكل؟ شوفوا النقا، ما تلقاش الزبل في الارض، ما تلقاش الوسخ، ما تلقى حتى شي حاجة، وحتى الشعب ديالهم حتى الناس ديالهم تبارك الله نقيين ومنظمين، الله يحجبهم والله يحفظهم يا ربي. مو هذه هي المدينة، حنا دخلنا لل centre ديال المدينة. هاد الكافي راه واعرة، راه في الدخلة كتلقاوها زوينة اللي باغي تقهوى. الله شوفوا الجو كي زوين ومبرد في العشية. المهم قبل ما نمشي نبدا نتقدى قلت ندير دويره خفيفة هكايا، المدينة توحشتها. شوفوا البلاج تبارك الله شحال نقي وزوين. مارينا حتى هي زوينة calme. المهم الا جيتو للمضيق ديروا دويره، راه فيها ما يتشاف، وتبارك الله موجودين طاكسيات، موجودين طوبيسات، ما غتوحلوش. يعني باش انكم déplacer او من المضيق للفنيدق، لتطوان، لمارتيل، واخا ما تكونوش motorisés راه موجودين تبارك الله الطوبيسات وموجودين، موجود خير الله. هادو هما les cafés واعرين، هاد les cafés اللي جاو على البحر زوينين وعندهم اطلالة زوينة صراحه. هنايا كاينين محلات بالنسبة للناس اللي كيبغيو السلعة ديال برا، خاصني سيكان، بغيت شي سبادريات يكونوا original زوينين على حسابي وعلى حساب الدراري. انا غنوريكم بلاصة ملي كنتقطع. اول حاجة غادي نمشي نشري الفلوس، لان هادشي اللي هازاه معايا عارفه ما غيكفينيش ملي كندخل الاسواق، انا اللي عارفه الحالة اللي كندير. الناس اللي جايين بالطوموبيل، شوفوا راه كاين واحد ال parking كبير راه في ال centre ديال المدينه، وانت غادي الوسط في الشارع الكبير الاساسي راه غادي تبقى يبان لك. المهم شوفوا ها هو ال parking، ها هو راه en face معاه. شو هذا الشارع راه كله بوتيكات، وحتى الدورة ديالو شي فين حاطه صبعي حتى هذيك الدورة راه كلها بوتيكات. شوفوا غادي ندير لكم جولة بعدا في هاد ال magasin. شو دابا بديت كندير المونتاج، عاد رديت البال بلي هذا راه ما صورتوش لكم في الفيديو، حيت في الاخر ديال الفيديو صورت لكم المشتريات، ولقيت بلي هاد les produits كديرها في واحد ال sachet ونسيت ما صورتهمش لكم. المهم علينا راه هما خديتهم، كاين زوج ديال الشعر وهذا هادو قوامل وبرارد وكوكوطات. عرفتي كتقولي الوالدة تخرجيهم واش عباد الله، واش انت ما عندكش لا قوامل لا برارد لا هاد القشاقل غادا هازه بهم من هنا حتى لبوجدور، تخرجيهم ان شاء الله تخرجيهم. عرفتي كدير ليا حاله، كتقول لي واش دعوه الله انت كتجي كتبدا تقلي بهاد الشيء، واش انت بعقلك ولا عاقولي لي ولا مسلفه. المهم خليونا من داكشي. شوفوا معايا هاد البريق شحال واعر ديال القهوة، ماشي بريق، عنده واحد السمية ما عرفتهاش. المهم الناس اللي عشاق القهوة راه غادي يعرفوه. هادو dentifrice هو زوين ديال اسبانيا. الناس اللي كيبغيو داكشي ديال القهوة هما هادو راه فنين، ال qualité ديالهم زوين. انا لقيت واحد المرة راه جاية دات منهم 3 ليها ولبناتها. شوفوا هادشي كلشي غزال عندهم، داكشي زوين. شوفوا هاد عرفتي كل ما كان عندي الثقل، عرفتي هذا راه حمقني بحال هاد les services اللي كيكونوا جايبينهم ديال برا راه معروفين، ما كاينش بحالهم عندنا في المغرب. حتى هادو كلهم عندهم ال qualité فايت، واخد من عندهم 12 فنين. هذا عنده les couvre-lits زوينين حتى هما ديال l'export، لقيتهم 150 درهم. انا déjà واخده بحالهم ب 250 درهم عندي في بوجدور. المهم لقيتهم، شوفوا شحال الفرق، 100 درهم ديال الفرق. وهذا الشارع هذا عقلوا عليه، هنا راه كاينين فيه الطاكسيات ديال مارتيل. هاد كابيل شوفوا هاد المحل هذا، عرفتي عندهم داكشي ديال الديكورات و les diffuseurs، عندهم داكشي خطير. شوفوا تقديت من عندهم هادشي، انا خديتهم من عندهم معطرات ديال الفراش، خديت من عندهم les diffuseurs. عرفتي هادو راه فنين، ديما كناخذهم. راه العام اللي فات ملي جيت خديتهم، دابا راه شوف خديت قراعي كبار باش نبقى نخوي في دوك القراعات الصغار اللي عندي. خديت هاد الفناجين ديال القهوة وديال شي فناجين les meubles pardon. خديت هاد les faux livres، وخديت هادي ديال الزيوت العطريه كديري فيها الشميعه وداكشي وكتبقى عاطيه الريحة زوينة في الدار. واحد المحل كيبيع داكشي ديال السكان. هذا ولا سلموف الله يحفظك. لا عجبوني كاملين، لا يعطيكم الصحة. لا عرفتهم هادو زوينين، راه فايت نتقدم مع عندكم، راه كنجي ديما كل صيف كنتقدم عندكم. هاد الكحل كاع غزال. يلا خويا جمعهم ليا. هاد المحل في نفس الصف اللي فيه كابيل اللي كناخذ من عنده الديكورات. عرفتي عنده السكن فنين. شحال زوين هاد ال sac من التحت. المهم كل عام كناخذ من عنده، ما عمرني ما ندمت على السلعة ديالو، عرفتو صحيحه وزوينه والثمن مناسب. انتو هذه الواجهة ديال المحل، راه عنده جوج بيبان، بيبان هذا وكاين باب اخر اللور على شارع اخر. المهم رجعنا la résidence، غادي نرتاح شي شوية وغادي نصور لكم المشتريات. دابا غادي نصور لكم داكشي اللي شريت من المضيق. خديت الصراحة شحال من حاجة. المهم اول حاجة غنبدا لكم بها الصيكان. هاتشوفوا شوفوا تبارك الله ال qualité ديالتهم غزاله. راه كنت déjà وريتكم المحل ملي تقديتهم اصلا. هادو خديتهم بحال هذا ال rose و l'orange ديالو. المهم تنكمل لكم الجولة ومن بعد غنحل لكم البلاستيكه وتشوفوه مزيان. ما عرفتش دابا اللون، ما عرفتش كتبان لي الاضاءة ما عاطياش الالوان حقها. ما عرفتش دابا حيت كنصور لكم في الليل. بحال دابا هذا كيبان marron، ولكن هذا راه ماشي marron، هذا راه موف. هذا خديته mauve foncé. ال qualité ديالته زوينة صراحة. قلت لكم هادو وما هي مكتوبة هنايا ديال اسباني. هذا حتى هو في ال gris، حتى هو صراحة الجلد ديالو زوين. المهم انا هاد المحل déjà كنتقدى من عنده. هذا عرفت نحلو بيد وحده. المهم خديت هاد les paniers، شوف شحال زوينين غزالين. خديت صغيرة هادو على حساب les serviettes ولا. المهم خديت جوج، صغيرة وكبيره، فيهم الابيض وال rose، ندير فيهم السريبتات. خديت هادو زوينين des tableaux، جوج فيهم محمد، الوسطانيه فيها الله الحي القيوم، اسماء الله الحسنى. هادو زوينين خديتهم في هاد ال bleu. خديت des ensembles، هما خديت البيسات مع الشال ديالهم، دابا نصورهم لكم. ولكن قبل غادي نتكلم لكم على هادو des bains douche، حتى هما غزالين زوينين. عرفتي ريحتهم فنه فنه فنه. دايرة ليهم هذا البلاستيك باش ما يتفوش ليا على حساب طريقتي، باغا نديهم معايا لبوجدور. هذا المهم دوش جربته، عرفتي ريحته فنه، واحد الريحة زعما كي قلت لكم. هادو ديال اللي كيكونوا ديال برا، هادي ديال الطاليان، ها هو made in Italy. هادو اللي كيكونوا سبحان الله العظيم كيكونوا زوينين. المهم دابا كندوك جربتهم، يعني دابا انا هادو جربتهم. الا مشيتو راه لقيتهم في المضيق، وحتى ملي مشيت حتى دابا شوفوا البنات باش نقول لكم واحد القضية، انا ما كنحطش الفيديوهات sur place، يعني ماشي البلاصة كنمشي ليها كنصورها لكم sur place، كدوز واحد المدة عاد كنبدا نحط في الفيديوهات، فهمتوا. من بعد المضيق مشيت ثاني للفنيدق، مشيت لكاستياخو ولقيتهم، فهمتوا، لقيتهم وعاود خديتهم ثاني، بغيت نعطيهم لشي وحدين من العائلة. المهم هادو البنات، هاد déodorant هيا ديال اسبانيا، هي فيها هنايا. هادو فنين، عرفتي هادو جربتهم ريحتهم واعرة وكتحبس العرق. هادو فنين، هادو تا هما خديتهم عجبوني بزاف صراحة، فنين فنين. هادو راه شديت منهم جوج على حساب ولادي. دابا عطيت للدري الاول وحده، ايوا ملي جربتها عجبتني الاخر مسكين هربت عليه، قلت ليه تنشري لك وحده ديال المغرب هذوك العاديين اللي كاينين، وشديت ليه هذه صراحة زوينة بزاف. هنايا خديت فوطه، عرفتي الفوطه حتى هما ديالهم زوينين ورطبين. هذه عرفتي جربتها زوينة، déjà نشفت بها، هذه جبتها لولدي، عطيتها لولدي. ولكن المهم قلت لي لو وقفت عليها راه غنديها لك. هذه ديال البرتغال، هيا made in Portugal. المهم هادو زوينين، ماشي من دوك النوع اللي كتحس بهم ما كيشربوش الماء مزيان. دابا المهم اللبسات، شوفوا هاد اللبسه هادي، هذا راه ال bleu ciel، وخديت لي هاد الشال فيه ال bleu ciel مع ال rose، وحيت هي شوية نصكم 3 كار، خديت ليها body تحت منها. المهم تتلبس عاد غتبان، انا غادي نحلها ونوريها لكم. هذا le lin زوين مبرد، فيه هذا البونطالون، فيه هاد ال truc هذا، وحتى الشوميز حتى هي نفس الشيء، حتى هي فيها هاد الصديفات. المهم سمحوا لي التصوير راه ما عرفتش، مع الليل ما كيبانش ال couleur مزيان، كيبان بحال gris، ولكن هذا راه بحال اللون ديال الجين، هذا راه ال bleu ciel. ما عرفتش ما واضحش مزيان دابا حيت كنصور لكم في الليل، كان normalement خصني نصور بالنهار، ولكن هاد الشال تا تشوفوا ان شاء الله اللبسه غنديرها في فيديوهات اخرين ملبوسه عاد غتبان لكم. عاد خديت هاد اللبسه حتى هي في ال gris 3 pièces، وخديت معاها هاد الشال فيه ال gris وال rose. الشال تا هو زوين، عرفتي شحال وانا كنقلب على شي شال يكون زوين فيه ال gris وال rose، طحت في هذا. واللبسه راه 3 pièces، فيها السروال والجيلي وفيها الكيمونو الفوق، 3 pièces صافي. ولقيت هذه حتى هي زوينة، غادي نحلها تشوفوها. وسروال، انا سروال هذا بيض شارلي، شحال وانا كنقلب شي توب زوين، غادي نحلهم مزيان نصورهم. هانتوما شوفوا السروال شحال عريض، شوف شحال، والتوب ديالو غزال. كنت déjà خديت واحد شريته ولكن ما عجبنيش ال qualité ديالو، كنت خديته من بوجدور نيت ولكن ما عجبنيش. هذا زوين. المهم هذا السيد قالك راه اصلا سلعه ديال l'export ديال برا. المهم التوب ديالها فن. كاين اللي غيقول لي بحال كيف شفتهم في تعاليق اخرين في التيك توك، ملي حطيت فيديو ديال التيك توك قال لك لا كاع سلعه كازا كاينه. ايه هي سلعه كازا كاينه، ولكن راه حتى سلعه ديال اوروبا حتى هي داخله تما، حتى هي كاينه. راه واخا انا راه كنتقدى وكنميز. هذا عرفتو حتى هو زوين، هذا واحد ال cape طويل راه واصل حتى لتحت، تشوفوا الثوب ديالو شحال زوين في هاد الشوشات. هذا كيتلبس كيبقى مفتوح وطويل حتى لتحت، يعني واصل حتى للارض. يتلبس مع سروال شارلي، يتلبس مع شحال من حاجة صراحة. المهم انا هاد المرة خانت التصوير، سمحوا لي الا هادشي ما بانش لكم مزيان، خلوها لي في commentaire ونعاود نصور لكم غير المشتريات بوحدها في فيديو بنهار. دابا هاد ال sac هذا غتشوفوا شحال واعر، راه خصني نقول لكم ال qualité ديالته كي دايرة، راه فن. فيه la ceinture ديالو. انا ديما ملي كنمشي للشمال كناخذ السكان بزاف، حيت هذاك السكان صراحة ديال كازا ما كيعجبونيش، كيدوزوا واحد شوية دغيا كيتقشروا، دغيا كيتكالوا، دغيا كيتحكوا. انا هاد المحل بالضبط اللي خديت من عنده راه خليت، راه هو اللي صورت لكم قبيلة في الفيديو كنت كندور في المضيق. ما عرفتش يمكن ما عطيتكمش النعت ديالو مزيان. المهم اللي مهتم راه يخليه في commentaire، نعطيكم النعت ديالو. عرفتوا السكان ديالو فنين. هاد l'orange ديالو راه بحالو، غير هو فيه ال beige و l'orange، حتى هو نفس style بلا ما نحلو، حتى هو ها هو فيه الداخل، يعني بحال دابا بلاصة ديروا فيها الفلوس وبلاصه ندير فيها les papiers، صافي وكيتسد بحال هكا. الصراحة زوين. المهم هذا ما كان البنات، هادو هما المشتريات المتواضعة اللي خديت من واحد الحاجة. بالنسبة لهادوك اللي كنت خديتهم انا غنخليهم لكم مقطع. هذاك الشيء ديال الزيوت العطريه وهذاك les diffuseurs وداك الشيء، هادوك راه قلت للسيد يومباليهم ويصيفطهم ليا بوجدور، على داكشي كثير باش ما نتقلش به. قلت ليه قادوا ليا ويصيفطوا البوجدور نيشان. انا راه كنهضر معكم بحال هكا قالبه الكاميرا، حيت لابسه غير بيجامه، ما دايراش الزيف، ما دايرة حتى شي حاجة، ما فيا ما نوض نلبس ونلبس شكيطون ولا شي حاجة، حيت انا ما صراحة ما كنبغيش بزاف نبان بحال بالبيجامه، ولا كنقول البيجامه ديال الدار ما خاصهاش تبان في الفيديوهات. فعاد باش لبست انا كيطمه ونبدا نقاد الزيف وهذا ما كاينش. صافي دورت الكاميرا وخليت مع المشتريات. المهم هادشي اللي كاين البنات، يلا خليتكم في امان الله ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله.